السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم واحد العجين ساهل وزوين، كيجي بحال العجين مورق. غادي نصيبوا به بسيطلات بشكل جديد، ونبداو ان شاء الله في المقادير. هنا عندي واحد 400 غرام ديال الفورس، الملح حسب الذوق. غادي نستعملوا بيضه، غادي نستعملوا الابيض في العجين والاصفر غادي نخليوه للدهن. غادي نضيف واحد المعلقه صغيره ديال العسل ونجمعو بالماء عادي، الماء بارد. بعد ما جمعت العجين البنات كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي مرخوف شويه، ما يكونش قاصح بزاف. وغادي ندلكو واحد شويه، ماشي بزاف، غادي ندلكها وغنديرها في بلاستيكه ونخليها ترتاح. غادي نمشيو نوجدوا الحشو اللي عندنا فيه واحد الكميه ديال اللوز، يعني الكميه اللي عندك واللي بغيتي. عندي هنايا انا واحد 150 غرام ديال اللوز. غادي نضيف ليه واحد المعلقه ديال الزيت وغندخلو نحمرو في الفران. هنا من بعد درت اللوز في الفران كيتحمر. خديت واحد الطنجره، درت فيها واحد البصله كبيره شلطتها رقيقه، درت معاها واحد 2 معالق ديال الزيت نباتيه، وضفت عليها الملحه حسب الذوق، وواحد معلقه صغيره تقريبا ديال الخرقوم، ومعلقه صغيره ديال السكنجبير، وواحد طريطقه ديال القرفه. غادي نشحر هاد البصيله هادي مزيان. بعد ما نزلات معايا البصله وتشحرات على هاد الشكل هذا، غادي نضيف ليها واحد الكميه ديال الدجاج اولا داند، يعني اللي عندك والكميه اللي بغيتي على حسب الموجود عندك. واحد شويه ديال الحامض مصير، وغادي نخلي هاد الدجاج هذا يشرب هاد العطريه هادي. بعد ما البنات شرب عندي الدجاج هاد العطريه وتشحر واحد شويه، غادي نضيف ليه نص كاس ديال الماء وغادي نغطي عليه وغادي نخليه حتى يطيب مزيان. في مقله غادي ناخد معلقه كبيره ديال الزبده. من الاحسن البنات تكون الزبده حيوانيه باش كتعطي واحد البنه زوينه في هذا الحشو هذا. غادي نخليها حتى تذوب. بعد ما ذابت هاد الزبده هادي غادي نضيف ليها واحد 2 خيزوات متوسطين، غادي نحكهم في حكاكه رقيقه وغادي نضيفهم على هاد الزبده هادي، وغادي نخليه يتشحر واحد شويه باش يتشرب هاد الزبده هادي مزيان. بعد ما شحرت خيزو البنات غادي نضيف عليه نص كاس البرتقال، نص كاس ديال عصير البرتقال. غادي نضيفو لهاد الجزر هذا وواحد معلقه صغيره ديال العسل، وغادي نشحرو مزيان. وغنضيف ليه كذلك واحد شويه ديال القرفه باش كيعطينا المذاق ديال البسطيله، ما كيجيش باين البنات في الحشو. غادي نشحرو مزيان ونخليه حتى يتعلك مزيان. بعد ما وجدت داك الحشو اللي عندي غادي نرجع للعجين. بعد ما ارتاح غادي نقسمو ل4 الكرات يكونوا متساويين، وغادي نخلي غندهنهم بالزيت وغادي نخليهم يرتاحوا واحد شويه. ها هو الحشو اللي وجدنا ديال الخيزو كيجي على هذا الشكل هذا. غنخليه على جنب، وغادي ناخد هذاك الدجاج بعد ما طاب باش نزول له العظام. بالنسبه لهذا المرق البنات انا خليت هذا هو الدجاج بعد ما طاب. هذا المرق هذا انا خليت فيه واحد شويه المرق باش نضيف ليه واحد الكميه ديال الشعريه الارز
بعد ما درتها في الماء طيب حتى طلقات وقطعتها، غادي نضيفها لهاد البصله هادي باش تشرب هاد المرق هذا. من بعد ما صوبت هذاك الدجاج ضفتو على البصله، وغنضيف عليه الشعريه كذلك، وغادي نخلط مزيان باش يتجانس عندي الكل. وانا خليت البوطه مازال شاعله، خليت العافيه مهيله باش ما يبقاش عندي هذاك الماء في الطنجره. وكنضيف هذاك الحشو الاخر ديال خيزو وتنخليه يبرد. غنرجع للعجين بعد ما ارتاح مزيان، غادي نطلقها فوق سطح العمل غير بالزيت. نحاول نديرها رقيقه بزاف على شكل مستطيل، وغادي ندهنها بواحد شويه ديال الزبده اللي ذوبت من قبل، وغادي نجمعها على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا على شكل مسمنه كبيره. وغادي نستمر البنات بنفس الشكل بالنسبه للعجين المتبقي عندي. هنا بالنسبه لذاك اللوز بعد ما تحمر عندي في الفران وهرمشته واحد شويه، غادي نضيف ليه واحد شويه ديال القرفه، واحد شويه ديال المزهر، وغنخليه على جانب. الحشو كذلك وجد عندنا وبرد، خصنا نخليو الحشو حتى يبرد مزيان البنات باش ما يقطعش لينا العجين. من بعد غادي ناخذ المسمنه الاولى وغادي نسرحها على هذا الشكل هذا، ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه، على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. وغادي ناخذ الحشو وغادي نديرو في وسط هاد المسمنه هذه. يمكن لك ديري اي حشو بغيتي، يمكن لك ديري الحوت، يمكن لك ديري لدان، كتجي زوينه وكتجي رائعه، كتجي بحال البسطيله تماما. من بعد كنضيف هذاك الحشو ديال اللوز المهرمش على الشعريه والدجاج اللي درنا في الوسط، وكنجمع واحد الجانب ديال العجين على هذا الشكل هذا والجانب الاخر، وكنحاول نضغط في الجوانب كيف كتشوفوا على هذا الشكل باش ما يخرجش عندنا الحشو ملي كيكون كيطيب. وكنستمر على هذا الشكل هذا البنات حتى كنكمل كاع العجين اللي عندي. بعد ما كملت العجين كنوضعوه في اللاطه. من الاحسن ان تكون مفرشه بورق الطهي باش ما تلتصقش، نتفاداو التصاق هاد البسيطلات هادو. وتنقطعوهم، انا هنايا قطعتهم على جوج، يمكن لك تقطعيهم على 3 او على 4 كيف ما بغيتي. ومن الاحسن البنات نقطعوهم دابا قبل ما يطيبوا كيجيو ساهلين. بالنسبه للفرن البنات راني شاعلاه من قبل، خاص الفران يكون سخون مزيان، هذا هو السر ديال التقرميشه ديال هاد العجين هذا، خاص يكون سخون مزيان. وملي كندخلهم الفران كنقصوا عليهم العافيه، تكون العافيه مهيله باش تدخل العافيه لهذا العجين هذا وكيتورق. هنا كندهنهم داك صفار البيض اللي ضفت ليه قطرات من الخل، يمكن لك تضيفي الخل، يمكن لك تضيفي حتى الماء صافي. وكندهنوهم على هذا الشكل هذا وكندخلوهم الفران. بعد ما طابوا كيف كتشوفوا كيجيو رائعين وغادي يعجبوكم ان شاء الله. انا دهنتهم بالعسل ودرت لهم هذاك اللوز مهرمش، وواحد الكميه اخرى درت ليها سكر كلاصي ودرت ليها القرفه. يمكن لك تزينيهم على حسب الذوق اللي بغيتي نتيا، على حسب ذوقك نتيا. هانتوما كيف كتشوفوا كيجي رائع، هذا العجين زوين، يمكن لك تستعمليه في جميع المعجنات اللي بغيتي، كيجي بحال العجين مورق تماما. كنتمنى هذا الفيديو البنات يعجبكم، والى فيديو قادم بحول الله.